السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم إليكم مديح النبي عليه السلام بقلم الأستاذ الكاتب الشيخ المولانا عبد المنان الدهلوي. محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل. محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل. عفو وسمح وإغضاء ومرحمة. عفو وسمح وإغضاء ومرحمة خصاله وبحسن الخلق مشتمل. محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل. مأوى الضعاف ملاذ الخلق قاطبة. مأوى الضعاف ملاذ الخلق قاطبة. غوث الأرامل غيث وابل هثيل. محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل. بر رؤوف بمن خاف النواصره. بر رؤوف بمن خاف النواصره. كذبة بذله يعطي ويبتذل. محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل. ولا يميل إلى مال ولا سفف. ولا يميل إلى مال ولا سبب ولا على ما سوى الخلاق يتكل. محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل. ختم النبوة لا شك ولا ريب. ختم النبوة لا شك ولا ريب ولا نزاع ولا خلف ولا جدل. محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل. يعلم الناس أخلاقا مطهرة. يعلم الناس أخلاقا مطهرة. أولاده لم تبرأ الأسقام والعلال. محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل. يدعو إلى طاعة فرض ونافلة. يدعو إلى طاعة فرض ونافلة ولا يؤخره عجز ولا كسل. محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل. فولى مرتديا ينهى ويأمرهم. فولى مرتديا ينهى ويأمرهم. وبات مختفيا
يبكي ويبتهل محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل محمد صاحب الآيات معجزة حديثه كزبيب نطقه عسل